انا اللي نحب نفهمه بالحق البنات، مش كان احنا يعني نحبوا نفهموا علاش معناتها القرجاني التوا ماهيش homologuée، وكان خذاو رخصه استثنائية نتاع الجمهور يعطوك 500. علاش وقت نلعبوا لبرا تلقى صاله ياخذوها كامله؟ معناتها فما صالات ما فيهمش شبك، فما صالات شبك نتاعهم مقطع. traçage غلط. والعباد الكل تعرف القرجاني راهو جوها خاص، يعني حتى كي نجي نشوفوا les entraîneurs étrangers اللي جاو تعداو على ال club، malgré ربع جمهور يقول لك extraordinaire جمهور ال club، علاش ليه ماهوش الصاله الكل؟ حتى ال rythme de jeu معناها يتبدل، مش كيما صاله فارغه، مش كيما صاله فيها الجمهور. هو شنو يجي؟ هو عنده طاقة يحب يفرغها. حتى ظلم في حق جمهور وفي حق معناها جوارات، بنات ال hand، ولاد ال hand، ال basket. يعني ما تخليونا نلعبوا sport كيما هو sport في العالم الكل. والله كي نتفرج انا يا سيدي كيما في تونس كيما في l'Europe، نلقى نتفرج نلقى جمهور complet والعباد الكل تشجع، حاجة تحشم على الاخر. ان شاء الله نلقاو حل، ان شاء الله نلقاو حل في اقرب وقت ان شاء الله.